السلام عليكم. كيكتنا اليوم هشة وطيبة بنكهة الليمون وبشر الليمون. تابعوا معنا الطريقة. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. منضيف كاسة سكر، نبرش ليمونة عدد واحد نبرشها، منضيف ظرف فانيليا. هلأ منحرك البشر الليمون والسكر مع بعض ليتغير عنا لون السكر بهاي الطريقة. بسم الله الرحمن الرحيم. منضيف 4 حبات بيض بحرارة المطبخ، منضل نخفقهم مدة 5 دقايق لنحصل على قوام كريمي. منضيف كاسة زيت، بنرجع بنخفق مدة دقيقة. منضيف كاسة لبن بحرارة المطبخ، فيكن نضيفوا بدالها كاسة حليب بدال اللبن كمان بصير. طبعا هي خطوة مهمة كرمال ناكل كيكة ونحس بطعمة الليمون. منضيف ربع كوب من عصيرة الليمون، برجع بخفق شوي. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي. عنا هون بنفس الكاسة اللي ضفنا فيها سكر واللبن 2.5 كاس من الطحين المنخول، منضيف على الخليط. منضيف ظرف من خميرة الكيك، بخفقهم مدة أقل من دقيقة. بسم الله وما شاء الله. طبعا هون أول ما بدأنا بالوصفة منشغل الفرن على حرارة 180 من فوق ومن تحت مدة 45 دقيقة. اللهم صل على النبي. خليط الكيك عنا جهزت. قالب اللي رح نخبز فيها الكيك بندهنها زبدة أو بندهنها زيت. ويلا نحط الكيكة بالفرن. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي. طبعا هون نقلب آلة الكيك، هي وسخنة بتطلع معنا بكل سهولة. هلأ بنخليها لتبرد. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي. الريحة بتجنن، بتمنى تجربوا الوصفة. هلا هون نحن منزينها بسكر البودرة وشرايح الليمون وألف صحة وهنا مع فنجان قهوة كتير طلعت طيبة. وبتمنى تجربوا الوصفة. هشة وطيبة ونكهتها ليمون، للعشاق الليمون هاي الكيكة. بسم الله وما شاء الله، اللهم صل على النبي. ما تنسونا من لايك والاشتراك. زيناها ببشر الليمون كمان.